السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صلي وسلم وبارك على سيدنا محمد. يوم جديد ومكان جديد. جولتنا النهاردة هتكون عن أجدد موديلات الذهب الصيني من محلات أبو مالك. السعر بدأ معانا من 5 جنيه. هنشوف مع بعض أجدد أشكال الحلقان والأساور والغوايش والإنسيالات والدبل كمان، ومعانا كمان خلاخيل بكل أشكالها، وكمان معانا دلايات السلاسل أطقم كاملة بأسعار حلوة جدا، الكوليهات الدور والدورين والثلاث أدوار كمان بأسعار حلوة جدا. أسعار جملة الجملة هتاخدوا قطعي وجملة سعر واحد من المكان، وهيكون معانا كمان الخواتم الرجالي الماركات بكل أشكالها. كل حاجة هنشوفها بالأسعار. احنا عند محلات ابو مالك 5 ضرب الدهان حارة اليهود الموسكي امام مول الحمد، ورقم التليفون هسيبه لكم كمان موجود طول عرض الفيديو على الشاشه. بس قبل ما ابدا الجوله انزلوا اضغطوا على اللايك الجميل عشان الفيديو يوصل معانا لاكبر عدد من الناس، وخير الناس انفعهم للناس، ونبدا الجوله على بركه الله. ازيك يا ابو مالك؟ ازيك؟ كل سنه وحضرتك طيب. الاسعار بدأ معانا من كام؟ من 5 جنيه. من 5 جنيه. حاجه زي ايه 5 جنيه؟ حاجات زي كده. حاجات زي كده دبل. حاجه زي كده ده 5 جنيه هتاخدها بالقطعة. اي دبلة من دول؟ لا اي حاجة، كل ده 5 جنيه. 5 جنيه. دبلة زي كده برضو 5 جنيه. هتكون سعرها برضو معانا 5 جنيه. اي دبلة من دول 5 جنيه. الان اكتر. تمام. الان في لبس زي كده 5 جنيه. فين؟ اللي هي زي كده؟ اللي زي دي؟ بصوا حاجة زي كده الحلقان دي تبقى ب 5 جنيه، هتاخدها قطعي 5 جنيه. الجملة ليها أسعار تانية ولا هي نفس الأسعار؟ هي نفس الأسعار. هي. حلق زي ده كان برضو. تنزلون القناة عند حضرتك. تمام. نحسب له قطعي زي الجملة. تمام، كل متابعين القناة ياخدوا قطعي سعر الجملة. تمام، ده 5 جنيه برضو؟ 5 جنيه. ده 5 جنيه حاجة زي كده. أنا بوريكم بعض أشكال هتيجوا تشوفوا تشكيل تاني خالص. ده برضو كام؟ 5 جنيه. 5 جنيه، أنا بوريكم شوية أشكال 5 جنيه معانا. تعلي شوية برضو. نعلى مع بعض، عايز أقول لهم في بس حاجات 5 تاني؟ كل تمام. في ايه معانا تاني؟ تعلي نعلى شويه في الشركه. الشركه ماشي. حاجه زي كده؟ ده 90 الدستة، يعني الحته واقفه ب 7 جنيه ونص. يعني القطعه من دي؟ واقفه ب 7 جنيه. هتبقى ب 7 جنيه ونص، حاجه زي كده 7 جنيه ونص، تمام. كل حاجه. حاجه زي كده برضه ب 7 جنيه ونص. صح الاسعار اللي انا بقولها دي ب 7 جنيه ونص. تمام، حاجه قلب كده برضه 7 ونص. كل دي حلقان تكه بس على حسب. على حسب الشركه. الشركه المنتجه ليه يعني؟ كل شركه وليها ثمن في الحاجه بتاعتها. ده برضه كام؟ 7 ونص. 7 ونص. في اشكال كتير، كل ده 7 جنيه ونص. في معانا ايه تاني يا خلاخيل؟ في برضو، خلينا في نفس النوع عشان نفهم الزبون ايه الكواليتي. ماشي، ده 120 الدستة، يعني 10 جنيه. ب 10 جنيه حاجه زي كده. اللي يفرق في ده كله ايه يا فندم؟ الشركه. تمام، حاجه زي كده هتبقى ب 10 جنيه القطعه. يعني الحلقه التكه من اول 5 جنيه واحنا طالعين مع بعض طالعه لحد 15 جنيه. الاكس بي انضف حاجه، الاكس بي اللي زي كده. عشان في ناس بتاخد الحاجه بتدوز على طول، وفي حاجه وبتغير لونها. وفي ناس تقول لك انا في حاجه واخداها بقى لي مثلا 3 4 سنين ما غيرتش. تمام، اللي يفرق يا جماعه السعر. دي هيبقى 15 جنيه. ده بيبقى واقف عليه. وده 15 برده؟ ده 15. كلها كل ده 15 جنيه. كل الحاجات دي 15 جنيه. وشايفه في اكسسوارات رجالي برضو هبقى اديكوا عليها. تمام، هديكوا عليها فكره برضو في الفيديو. معانا يا خلاخيل تاني ولا هنبدا بايه بعد كده؟ خلاخيل بتديني محرك ب 5 جنيه. من 5 جنيه. حاجات زي كده. خلخال زي كده 5 جنيه. اي خلخال من دول ب 5 جنيه بس. حلو قوي قوي. بصوا ده 5 جنيه. تمام. في ايه تاني معايا؟ شويه 10 جنيه. ده خلاخيل برضو ده 10 جنيه. بصوا ده 10 جنيه. حلو قوي قوي. السهم ده تحفه قوي قوي. ده 10 جنيه. تمام، 10 جنيه. كل ده برده 10 جنيه. ده كده وراء اشكال برده. كل ده خلخال الواحد ب 10 جنيه. حلو قوي. تمام، على شويه كمان 15 جنيه. اللي هو ده. بصوا حاجه زي كده 15 جنيه. ده اللي هو يعتبر دورين. اعلى حاجه دورين. ده دورين. بصوا اعلى حاجه 15 جنيه. ده 15 جنيه خلخال دورين عشان يبان معانا اشكاله كتير جدا. تمام، في ايه تاني معانا؟ حضرتك بقى حلقان طويلة. الحلقان عاملة كام أسعارها؟ بتبدأ من كام الحلقان الطويلة؟ الحلقان الطويلة بتبتدي من 10 جنيه. فين 10 جنيه طيب؟ 10 جنيه كده 10 جنيه. بصوا حاجات زي كده 10 جنيه. الحلق من ده ب 10 جنيه. 10 جنيه. حلق زي كده 10 جنيه. 10. ده برضه 10 جنيه القلب ده. طب اتفضل دول. بصوا حاجة زي السهم اللي احنا شفناه تحت برضه ده 10 جنيه. حلو قوي. وحاجة زي كده برضه ده ب 10 جنيه. تمام. أشكال منه كتير تانية برضه. تمام، نعلى شوية في الشركة ب 12 ونص. 12 ده كام ده؟ ده 15. طيب خلينا في 12 ونص. يعني حاجة زي كده 12 ونص. تمام، حاجة زي كده برضو 12 ونص. أي نوع من دول 12 ونص. وده كام؟ 12 ونص. والله ده شكله تحفة قوي. بص حاجة زي كده شكله حلو جدا. ده ب 12 جنيه ونص برضو يا حبايبي. تمام، في إيه تاني معانا؟ نعلى شوية 15 جنيه. حاجة زي كده 15 جنيه. بص ده 15 جنيه. بس ده كله شركة. تمام. شركة. سي اتش 15 جنيه. أنضف شركة. تمام. حاجات زي كده 15 جنيه. حاجات زي كده برضو. ده 15 جنيه. تمام.
شكله رقيق قوي ده صغير وحلو قوي. وحاجات زي كده عامله كام؟ 12 ونص. ده 12 ونص حاجه زي كده، حاجه زي كده برده. كل ده 12 ونص. كل ده 12 ونص وده 12 ونص. 12 ونص. بصوا ده شكله حلو جدا بس يمكن ده ظهره بس. ده 12 ونص تمام. في ايه تاني معانا؟ في حاجات بقى في الباترينا ممكن في الباترينا نشوفها برده معانا. حاجه زي كده، حاجه زي كده عامله كام؟ ده عامله 20. دي اندف شركه سي اتش. تمام ماشي. حاجه زي كده عامله 20. عامله 20 برده تمام. ده 12 ونص برده. كل ده 12 ونص و20 تمام. كل خل ابو 15. ده 15 تمام. كل ده خل 15. ده عقد الفرفشه بتاعه، العقد اللي هو الفرفشه تمام. دي اندف شركه عندي دورين عاملها 25. 25 اللي هو ده. اي واحد دورين في منه جوه ولا مفيش؟ اه هنشوفه من جوه احسن من الباترينا يبانوا اكتر. كل ده كده الصف اللي فوق ده 25. كل ده كده 25 تمام ماشي. بصوا كده معانا ده 25 حاجه زي كده. ده 25 برده بس عايز اقول لكم ده تحفه قوي قوي. اي موديل اللي يعجب حضرتك؟ بصوا كل ده 25 جنيه. وده برده الكوين ده برده. لا ده مش تبع الكوين. ده كام؟ بس انضف شركه عامل 35. ده 35 جنيه تمام. حاجه زي كده 25. حاجه زي كده 25 اللي هو الفرفش تمام. في ايه معانا تاني؟ عندنا منه التلاتة دور والاربعة دور. التلاتة دور عامل كام؟ ده عامل 30. التلاتة دور ده عامل 30 جنيه حلو قوي. والاربعة؟ زي 30 برضه. تلاتة واربعة عاملين 30. تلاتة دور واربعة دور عامل 30 جنيه. 30 جنيه. وده برضه 30؟ 30 جنيه بس ده اتنين. شايفين في زي حجر كده؟ حجر كده حلو قوي ده. تمام. في ده معانا برضه العين ده. ده 30 جنيه برضه شكله تحفة قوي تمام. في ايه معانا تاني؟ عامله كام الانسيالات؟ الانسيالات 20 و25. الانسيال زي ده 20 ولا 25؟ ده 25 الكوين ده تمام. وحاجه زي كده؟ زي كده 20. ده 20 جنيه. انا بوريكم بعض موديلات استحاله اجيب لكم كل الموجود في المكان. الجنزير ده عامل كام؟ ده عامل 20. 20 جنيه حلو جدا جدا. عايز اقول لكم اشكال الانسيالات كتير جدا. ده برده 20 برضه. ده زي الفرفشه كده. ده التقيل عامل 25. التقيل ده 25 حلو قوي قوي. في حاجات رقيقه زي كده برده اسعار 20 دي 25. 25 وحاجه زي كده 25 تمام. عايز اقول لكم في انسيالات كتير بس عشان الحق اجيب لكم كل حاجه موجوده في المكان. الطقم اللي زي كده عامل كام؟ ده عامل 45. ده طقم 3 قطع. 3 قطع حسبت كل قطعه ب 15. 15 جنيه 3 قطع يعني الحلق وانسيال وعقد ده كله ب 45 جنيه. في اشكال منه 45. كل دي اشكال منه تمام. شغل رجالي والستلس. طب ممكن تجيب لنا منه حاجه بقى انت؟ بعد ما تيجي انت تصورين فيها بقى وبعد كده اجيب لك. طب احنا قلنا الستاند ده هيبقى بكام؟ ده واقف ب 30 جنيه. ب 30. وحاجه زي الاسود ده؟ حاجه زي الاسود التنجستين ب 30. ده ب 30. ده ستلس؟ ده تنجستين. تنجستين. الماده السوداء تنجستين. الماده البيضاء ستلس. تمام. ستلس ده احنا قلنا ب 35؟ ده ب 30. ده ب 30. ده ب 30 على اختلاف اشكاله كلها. طب وحاجه زي كده؟ ده 35. اي واحد فيهم؟ اي حاجه فيهم. بصوا اي حاجه زي كده رجالي 35 جنيه. حلو قوي قوي. عايز اقول لكم الرجال هنا ما شاء الله اللهم بارك يعني له مكان كبير قوي. 35 برضه. 35 صح الاسعار اللي انا بقولها؟ 35 حلوه جدا على اختلاف بقى. بصوا اشكاله كلها. حاجه زي اللي تحت دي عامله كام؟ حاجه زي اللي تحت دي 50. دي ماركات. دي 50 جنيه. دي ماركات. دي ماركات بتحكي عن فيلم، بتحكي عن قصه، بتحكي عن كل يعني عن كذا حاجه. تمام. ماركة 50 عربيه. دي ماركات. ماركات تمام. يعني شايفه المرسيدس برضه موجوده هنا؟ جميع الماركات. كل الماركات موجوده هنا. وهتلاقي حاجات بتاعت افلام. بتاعت افلام. بتاعت افلام. تمام. افلام عالميه فبرضه جايبينها. كل ده سعره 50 جنيه. ده عامل 50 جنيه. تمام. ماركات. واللي تحت ده؟ ده 35. ده 35 برضه. انا عماله انقلكم بعض. دي حجاره. ده عامل. بصوا 35 حلو قوي. تمام. على اختلاف اشكاله برضه يا حبايبي. وحاجه زي كده عامله كام؟ ده عامل 50. ده برضه الماركات. ده 50 برضه ماركات. ماركات. تمام. بصوا ده. شانيل. حلو قوي. ده 50 جنيه. على اختلاف اشكالها. بوريكم الحاجات اللي هي اشكالها مميزه شويه. حلو قوي. كل ده احنا عرض ال 50 برده. كل ده عرض 50 جنيه. وش يا ماركات. كل ده عرض. كل ده عرض ال 50 جنيه. تمام. انا هجي لك بقى تجيب لنا انت عرض ال 30 ده نشوف. ماشي. بصوا ده بقى عرض ال 30 جنيه. بصوا حاجات زي كده. الخاتم الرجالي ده يبقى ب 30 جنيه بس. شكله حلو جدا. ده 30. تمام. انا هوريكم بعض الاشكال وانتم ما تيجوا ان شاء الله تشوفوا اكتر واكتر. ده برده 30. في تليجرام؟ في تليجرام نازل عليه الشغل ده. بنزل عليه الشغل. تمام. بس برده ما بقدرش اجمع التشكيل كله. تمام. يعني مش هتلاقوا كل حاجه على التليجرام. ده برده يعني 30 جنيه. زي ما حضرتك شايفه التشكيل كتير ما شاء الله اللهم بارك كتير جدا. ده كله 30. والدبل دي رجالي دي عامله 35 في الجمله. 35 في الجمله. حلو قوي. دي جمله يعني جمله قطعت تديلهم سعر واحد. جمله وقطعت تبع القناه دي هتبقى 35 جنيه برده. حلو قوي رجالي. كل ده 35.
كل دي تقيلة مخطومة. دي تقيلة المخطومة. مخطومة. حلو قوي. كل ده 35 جنيه. اي دبلة من اللي انت شايفينها قدامكم دي. تمام. حلو قوي. تعبتك معايا. دورتين. انا عايز اقول لكم انا ما جبتلكوش كل التشكيل. في كمان الدلايات ما جبناهاش. عاملة كام الدلايات دي? اطفال. الدلايات عاملة كام? الدلايات 10 و15. 10 و15. اي دلاية من اللي انت شايفينها دي 10 و15. طب فين قطم الاطفال? قطم الاطفال ايه? قطم اطفال والغوايش ما شفناهاش برده. عندي قطم الاطفال كام الالوان عامل 30. قطم الاطفال عامل 30 جنيه. بيبقى خاتم وحلق وانسيال وسلسله. بس دي اسوره كمان مش انسيال. تمام. عندي منه اللي هو الساده عامل 17 ونص. ده الساده ده بيبقى طقم ساده 17 ونص. حلو قوي. تمام. والغوايش دي عامله كام اسعارها? دي عامله 25. الواحده ب 25. الاصلي. السي اتش الاصلي ب 25 جنيه. دي اللي هي الفصوص. الفصوص دي زرقان ولا عادية? زرقان. ايه. حلو قوي قوي. عايز اقول لكم في منها موديلات كتير يعني. بصوا ده موديل اي موديل منهم بكام? 25. ب25 جنيه. اي واحدة من دي انا شايفة كمان حاجات تحت شيك جدا. دي 25 جنيه. اي واحدة من دي. في قطقم برضو. ده طقم على بعضه. صح? عامل 45. ده 4 قطع ب45. ده 2 منقوشين يعتبروا مزخرفين و2 سادة. بكام قلنا الأربعة؟ ده 45. 45 جنيه. أوه. حلو قوي. وده برضو? ده طقم عامل 55. ده 3 قطع. 55. ده الجولد والسيلفر. الجولد والروز جولد. والروز جولد. والروز جولد. التلاتة مع بعض. التلاتة مع بعض. نحاسي دهبي فضي عشان بس يبقى واضح قوي. السادة. وده برضو. نحاسي ودهبي فضي. ده ب 35 جنيه التلاتة. حلو قوي. ماشي. وش المارو انضف شركة. المارو السادة. انضف شركة. عاملة 12 ونص. عامله 12 جنيه ونص. وفي عندي نوع ب 10 جنيه. وفي نوع منها ب 10 جنيه. نوع ب 10 جنيه. تمام. حلو قوي. المبرومه ايه? بصوا برده المبرومه. 15 جنيه. الواحده ب 15 جنيه اللي هي المبرومه. الغوايش كلها موجوده هنا. كل اشكال الغوايش هتلاقوها ان شاء الله. في معانا تاني. ده طقم. ده طقم اسوره بالخاتم عامل كام ده? عامل 35. 35 في اشكال منه ولا ايه? لا ده اسوره كوره. الكوره. اه ما انا لا انا بحسب في اشكال تانية منه. لا في حاجه زي كده. ده طقم بتاعه كامل 4 قطع. خاتم 80 جنيه. خاتم اسوره. خاتم اسوره حلقه. اه ده 4 قطع ب 80 جنيه. حلو قوي. ده اللي هو الكوره الجديد يا جماعه. ترند ده. تمام. دي الاساور برضه. دي اسوره فص برضه. اسوره الفص اللي بيختلف لونه. اللي بيختلف لونه. عامل كام ده? ده عامل 30. 30 جنيه. تمام. حلو قوي. في ايه معانا تاني? انا عايز اقول لكم المكان ما شاء الله اللهم بارك مليان كميه موديلات كتير جدا. كل حاجه هتلاقوها هنا. احنا كنا عند محل ابو مالك. العنوان بالتفصيل موجودين فين? 5 ضرب الدهان امام مول الحمد. 5 ضرب الدهان في حاره اليهود امام مول الحمد. العنوان ده بالتفصيل هسيبه لكم موجود في اول تعليق مثبت. وهسيب لكم رقم للتواصل طول عرض الفيديو على الشاشه. بدانا الاسعار من 5 جنيه وهي دي جمله وقطاعي سعر واحد لكل متابعين القناه. واشوفكم على خير في جوله جديده ان شاء الله.